مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم نحن بالبازار. طبعا هذا البازار رح احط لكم العنوان باول التعليق، هو بازار باتسا زوفلين. كل شهر مرة بيصير، وبهذا اليوم رح يكون يوم، بيكون يوم الأحد، أول أحد من أول الشهر. يعني إذا واحد شهر كان يوم السبت، فالبازار بيكون يوم الأحد، دائما يوم الأحد بس مرة واحدة بالشهر. فأغراضها كتير رخيصة، وطبعا ما رح أحكي لكم كتير على الأسعار وهيك، فأنتو رح تشوفوا هيك الفيديو لأنه كتير كان زحمة، حتى الصوت ما قدرت أحكي. جيت على البيت وسجلت الصوت. فالبازار كتير رخيص وبضاعتها بضاعة تركية. طبعا رح تشوفوا معي هلأ بالفيديو كل شي موجود، من أغراض البيت للتياب، تياب أولاد، بيجامات، إن كانت ماركة أو غير ماركة، رخيصة وغالية. يعني أرخص شي بيجي الطقم بيجاما نايك وأديداس هيك شي ب35 يورو. طبعا بيجي بيجاما كاملة. في هيك جواكيت رجالي نصية كتير حلوين وماركات، بس ماركات يعني تقليد. وفي كمان عندهم برادي، هدول برادي بيجوا شوي قصار، يعني إذا عندك شباك بدك تاخدي برداية قصيرة. وفي طوال وفي قماش كمان، يعني فيك تاخدي قماش برادي وتروحي تفصليه، وفي جاهز. حتى عندكم اغراض هيك يعني بذكركم بسوريا، مثل هيك صينيات والشغلات الفخار. رح تشوفوا معي هون هلا. طبعا لا تنسوني ب like واشتراك وتعليقات كتيرة، يعني كتروا من التعليقات مشان يوصل الفيديو لعدد أكبر، وبعرف إنه ما بتقصروا. طبعا هيك فناجين قهوة طقومة، هدول هيك كمان ركوات قهوة، في كبيرة في صغيرة وسط، كل شي كل شي بتدوروا عليه بتلاقوه هون. الكنزات هدول كل كنزة ب3 يورو، كان عامل هذا تخفيض. يعني الألوان الموجودة كل كنزة ب3 يورو بتلاقوا عنده هيك، يعني مثلا موديلات. كمان هدول الجواكيت ب4 يورو. طبعا بيجوا أظن قياساتهم standard. كمان هيك كنزات ب5 يورو، مثل ما قلت لكم بتلاقوا رخيص وغالي. في هيك كنزات كمان صوف ب5 يورو، 4 يورو. بس كان برد وكتير كتير كتير زحمة. هدول الجينز ب7 يورو مثلا. في فساتين طويلة خرج محجبات، في عبايات. هدول الفساتين مثلا الوحدة ب8 يورو، إذا تاخدي تنتين ب15 يورو. هدول الجواكيت طويلة كمان ب5 يورو، بس ما كان بقيان لون السكري كنت حابة آخذ. حتى كفرات موبايلات. هون القطعة كل قطعة بيورو و20 سنت بتبلش، يعني معالق شو ما بدكن بتلاقوه، فمتل مو شايفين بالفيديو. يعني عندكم كمان الرازات، هدول ابريق الشاي، هدول اظني كانوا ب35 هيك شي. يعني هدول اللي بيجوا فوق بعض اثنين. طناجر ضغط، طقوم الطناجر كتير حلوين كمان. في مثل هدول الطقومة بيجوا 5 أو 6، يعني شغلاتهم حلوة. في هذا الطقم هيك مع إبريق مع كاسات. هيك شي مثلا. كمان هون فناجين قهوة سعرها 35. طبعا في رخيص كمان، كان في ب10 يورو، كان في ب15 حسب. فالبضاعة كتيرة، كل واحد حاطط سعر من عنده. هون هدول ب5 يورو، 6 معالق صغار بيجوا لون ذهبي. في بطانيات، في للكنبايات، ساعات. كل شي بيخطر ببالكم بتلاقوه بهذا البازار، بس هو بالشهر مرة واحدة. عجبني هذا الطقم كتير حلو، أظني كان ب25 هيك شي. في هيك شراشف للعرايس الجدد مثلا، أظني ب70 كان. في أبيض، في زهري، الألوان اللي بدكم إياها بتلاقوه. كمان هون برادي، فيك يعني تاخدي المتر اللي بدك إياه. السجاد كمان، السجاد عندهم كتير رخيص لأنه بيجي فيك تحطيه بالغسالة مثلا. شوفوا هدول الفناجين كمان حلوين، في اللون الذهبي والفضي. هدول مثلا الفناجين كانوا ب10، يعني حسب الأسعار. في هاي قاعدة للكتاب القرآن الكريم، هدول تبع المحارم. في هاد مثلا للتشكيلة، مكسرات هيك شي. شوفوا الزحمة. هدول بيجوا أغطية للمخدات، دائما بس أروح لازم آخذ شي 6 7. هي سعرها يورو، أخذت شي 6، كل ما أروح باخذ شي 6. هون كمان هدول فساتين طويلة، كمان هون فساتين بتلاقوا، جواكيت، يعني خرج المحجبات أكتر لأنه بيجوا مثل ما قلت لكم بضاعة تركية. كمان هدول فساتين طويلة. شوفوا هون مثلا بطانيات، كمان الحجم اللي بدك إياه، في طاق واحد، في مفرد، في مجوز، في طاقين، تقيل خفيف، يلي بدكم إياه بتلاقوه. والألوان نفس الشي. طبعا ما فيني دائما أروح وأسأل لأنه هن مو كاتبين الأسعار. كمان هون في فساتين سهرة. هلا رح نروح على محل حاطين مونة. أخذت دبس فليفلة، عفرين، أخذت زعتر بري، وأخذت بهارات. طبعا هي المرة بتبيع وهي من ضيعتنا كمان، فكل شي عندها جاي من عفرين، حتى زيت زيتون عفرين، كل شي كل شي بتلاقوه عندها. وهون السجاد كمان طبعا حسب الموديلات. هاي السنة أكتر شي دارج هذا الموديل، في كل الألوان طبعا. هون السجاد ب40 يورو، يمكن كاتبين إذا تاخدي تنتين بيحسب لك إياه ب30. كل ما كترتي بينزلوا الأسعار، يعني اللي بدكم إياه، ففيك تبازري. هون شوفوا ب35 مثلا، طبعا حسب القياسات. موديلاتهم حلوة يعني، وبيفوتوا بالغسالة. أنا كل سجاد البيت اشتريتهم من هنيك. هذا الطقم بيجي بيجامة وكنزة ب10 يورو، وكمان في منها ألوان كتيرة. هدول هن الطقومة، بيجامات، كنزات، كل شي بتلاقوا. كمان هون عندكم هدول الطناجر، أنا عندي منها وحدة بتجي بتشتغل على الكهرباء، كتير بعمل فيها سمبوسك، بس مو بالزيت يعني، مشوي. طبعا في منها قياسات كبيرة وصغيرة. كمان هون بيجي غازات وصينيات كبيرة صغيرة، طقومة معالق وشوك وسكاكين. في هيك أباريق شاي مثلا، في هذا الموديل التركي هيك مثلا بشويهم كتير بيطلع طيب. شوفوا هون كمان طقومة. كمان هدول الثياب للولاد وأسعارهم رخيصة يعني. والله أخذ من شي سنة يمكن بيجامتين لبنتي لساتهم والله بغسلهم وبلبسها فما بيصير لهم شي. هون عندكم قرب عيد نيروز، وشوفوا كمان بتلاقوا هون اكسسوارات للفساتين، كمر من جميع الموديلات، في الفضي في الذهبي، وكمان بيجوا هون اكسسوارات بشكل عام. يعني هون السكاكين كمان انا اخذ طقم منهم. هلا انا اخذتها ب25، هون ب15، يمكن مو مثل اللي انا اخذته. طبعا في نوعيات. في هون جواكيت ب20 يورو اذا كان جلد او قماش. كمان هون صينيات حلوة تقومة. حتى شناتي سفر بتلاقوا. عطورات، ماركات. هون المخدات كمان، مخدتين أظني ب5 يورو كان أو 10، ما بعرف هيك شي. حتى في مثلا صاحب موبيليا بحط موبيليا، القطعة الموجودة بمحله هون، فإذا بدك كمية أكبر بياخدك على المحل. مثل هون طاولات، كراسي، شناتي مثلا. كمان ما سألت عن الأسعار وهن مو كاتبين، لا. كمان هون شناتي. جرابات كتير رخيصة بتلاقوهم بالبازار. هون البواط كمان، شوفوا مثل هذا البوط مثلا. هلا هذا البوط لقيته بالديشمان، ارخص من هون. هون كان ب20 اظني، بالديشمان من فترة رحت كان منزلينها 6 يورو. في هون بيجامات كمان رجالية ولادية بيجوا ماركة ب20 يورو، والبناتي ب15 يورو. كمان في هون جواكيت، سعره الأساسي 20، منزل ل10 يورو. هون التريات صبايا بجننوا كتير، عجبوني موديلاتهم. تقريبا أسعارهم بال120، 130، 100. سألت فهو حسب الموديل، بس ألوان وموديلات بتجنن عن جد يعني، وكل الموديلات موجودة هون. كل شي فواكه مجففة، شو ما بيخطر على بالك بتلاقيه هون. شوفوا هون كمان موديلاتهم ما أحلاهم، تريات. طبعا ما سألت عن التريات من كتر مو زحمة. هون الأقمشة كلها المتر ب5 يورو. كمان بتلاقوا لحف الأبيض السادة. فهيك صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم.